أهلاً يا ولاد يا حلوين. أنا جدكم حكيم، وجيت لكم النهاردة بحكاية جديدة فيها حكمة هتخلي قلوبكم منورة. يلا اقعدوا حواليا واسمعوا الحكاية معايا. كان يا مكان في أعالي الجبال كان في تنين صغير اسمه رومو. رومو كان مختلف عن باقي التنانين. كان صوته عالي وناره قوية، لكنه طيب من جواه. بس كان عنده مشكلة صغيرة، لما يغلط عمره ما بيقول آسف، كان دايما يقول أنا تنين. التنانين ما بيعتذروش. وفي يوم وهو بيلعب نفخ نار من غير قصد وولع جزمة صاحبته الأرنب توتة. توتة فضلت تعيط وقالت له ليه عملتي كده؟ رومو توتر وبص الناحية التانية وقال أنا ما كنتش أقصد، بس أنا مش بقول آسف. والمفاجأة الجبال اتشقت وخرج من تحتها تنين ضخم شرير اسمه تكبر. قال بصوت مرعب اللي ما بيعرفش يقول آسف أنا باكله. كل الحيوانات جريت ورومو وقف بيرتعش، بس في اللحظة دي بص لتوتة وقال لها أنا آسف يا توتة، أنا غلطت وكان لازم أقولها من الأول. وفجأة تكبر اختفى والدنيا نورت والجبال رجعت زي ما كانت. الكل سقف لرومو والملكة قالت اللي يقدر يقول آسف أقوى من 1000 تنين. ومن يومها بقى رومو مش بس تنين بينفخ نار، بقى تنين بقلب كبير يعرف يصلح غلطته ويعتذر لما يغلط. يا ولاد آسف مش كلمة صغيرة، دي باب بيرجع بيه الحب والاحترام. ولو غلطتوا ما تخافوش تقولوا آسف، لأن دي شجاعة بجد. وخلصت حكايتنا يا ولاد. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة عشان تتابعوا كل الحكايات الجديدة. أنا جدكم حكيم وبحبكم كلكم من قلبي.